أحكامه ممتازة، أحكام رمضان في التلاوة ممتازة جدا، ولكن حرف التاء يحتاج لضبط. حرف التاء خطيئتي، مش خطيئتي تشي، لا خطيئتي تي. أوكي؟ نعم. ويحاول أن يقلل يعني من وزنه ويخفف الطعام بدلا من هذا وهذا. والجري، تجري كثير. السباحة والرياضة. نعم. وتصنع ذلك هكذا. خليه يجري. انظر. بص. هذا هو التدريب. اجري. اوكي. احبس الهواء. شهيق زفير. شهيق زفير. نعم بارك الله فيكم. شهيق زفير. هكذا وين يساوي دفارين؟ يعني 5 مرات في اليوم، 3 في 5. جيد. وهذا لولا أنه والله ممتاز، لولا أني أقول لك هذا الكلام. الشيخ نصر يهتم به لأنه جيد. يعني أنا حقرأ لك آية ممكن يكون مرغوب أو خوف أو كده. بص أول الفاتحة. بص حبيبي، يعني يوم لا ينفع مال ولا بنون. يلا بص يعني عادي ولا تحتاج إلى كي يقرأ خلفه هذا الآية. يوم لا ينفع مال ولا بنون. يا استنى لحظة، مش محتاجة. ليه تروح فيها؟ لقلق بس غلط. لا بص يا حبيبي، اسمعني يا حبيبي. النفس من هنا. بص لا هذا كلوز الماوس. قل له البكتيريا تدخل. لا بص هكذا. باندك اوكي. كلوز يور ماوس. نعم ذا بوز من ولا بوز من يوم لا ينفع مال ولا بنون. الإدغام زيادة شوية ليه؟ الغنى. يوم لا ينفع مال. يوم لا ينفع مال. الحمد لله رب العالمين. فقط. الحمد لله رب العالمين. افتح نفسك. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الراء ما ترفش منها. لا تكرر الراء. والراء لا تكررن. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. حلو. إياك نعبد وإياك نستعين. الله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. ده يكمل يا جويل. إجازة. الله أكبر. الله أكبر. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. والتين والزيتون. حلو حلو حلو. انت بتاكل ايه؟ انت بتاكل ايه؟ صدق الله العظيم. فين هذا؟ فيه بركة، فيه بركة كثيرة. فيه يا مولانا. فيه بركة كثيرة. المدرب بس هذا اعتني به. عدو التدريب. اعتني به. لكنه يحب الطعام. يأكل كثير أيضا. فراغ أكيد. كم 2 رغيف في اليوم. القارئ يأكل في وقت معين ويأكل أكل معين، أكل مخصوص. طبعا. هذا راولا، هذا شيء برامج. 2